والله المطعم كتير مميز، بعده عن عمان بيعمل خاصية كتير كويسة فيه. الباركينج كتير كويس، انه وسيع وفي مجالات كتير كويسة. بالنسبة للأكل كان ممتع جدا. البوفيه كان فيه تنويعات كتير كويسة. الخدمة 10/10 بصراحة. والله كل اكلهم زاكي، انا بحب بطني بس كل اكلهم لهلا زاكي. اليوم بدنا نجرب شيء جديد نشوف كيف. لما يكون هيك شوي صغيرة بعيد عن عمان بكون أحلى، لأنه بكون الهواء نظيف، بكون الجو حلو، وما شاء الله القعدة هون بتجنن يعني. الملاعب أمان، بتحط أولادك بتحط بناتك بيلعبوا هون، فيش أي مشاكل، ما بتخاف عليهم. فهي برضه كتير مهم إنه واحد يطلع يسهر ولا شيء يكون داير باله على أولاده يعني. كتير منيح، كتير مرتب، وأكله زاكي. الأجواء كتير حلوة وكتير مرتبة، يعطيكم العافية. محل كتير حلو، الخدمة بتجنن، الأكل كتير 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 زاكي، الجو عن جد بجنن، وهين قاعدين كتير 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 مبسوطين. ما شاء الله المكان كتير حلو ورايق، وخدمات كتير كويسة، أكل لذيذ، القعدة حلوة، وما شاء الله يعني، والشباب الموظفين كمان يعني وجوههم حلوة بشوشة يعني. جو رايق كتير، الأكل طيب، السهرة حلوة.